جايز بعد 5 بارتس تيوريك رح نبلش بالبراتيك. ما رح نطول الانترو، خلونا نبلش. خلونا ناخد هالنتورك اللي شايفينه سوا. رح نرسم هالتابلو لنشوف شو ناقصنا انفو نعبيها. عايزين نسمي الراوتر ونحط باسوردز وكمان نعمل كونفيجوراسيون للبانر ونعمل كونفيجوراسيون للانترفيسز وفيريفاي للبيسك كونفيجوريشنز والراوتر اوبريشنز وكمان نعمل سيف للتشينجز على الراوتر. طيب لنقدر نعبي كل هود الانفو خلونا نتذكر سوا الكوماندز والكونفيجوريشن مودز. وقت يكون عندنا راوتر بلو جران منكون باليوزر اكزيكيوشن مود. على الراوتر هاشتاج منكون بالبريفليج اكزيكيوشن مود. على الراوتر config هاشتاج منكون بالجلوبال كونفيجوريشن مود يلي منه منفوت على السبيسيفيك كونفيجوريشن مودز. يعني مثلا الانترفيس لنعمل لها كونفيجوراسيون بدنا نكون بالجلوبال كونفيجوريشن مود. السب انترفيس كنترولر، الماب ليست وغيرهم بدنا نكون بالسبيسيفيك كونفيجوريشن مودز. هلا كيف مننتقل من المود للتاني؟ وقت نكون باليوزر اكزيكيوشن مود بنكتب enable لنفوت على البريفليج مود، وبقلبه بنكتب conft او configure terminal لننزل على الجلوبال كونفيجوريشن مود. وما تنسوا انه exit بترجعنا ستيب لورا بينما end بترجعنا للاول. من بعد ما تذكرنا الكونفيجوريشن مودز خلونا نحكي شوي عن الكوماندز. لنغير اسم الراوتر بنستعمل host name followed by اسم الراوتر. ولنحط password بالprivilege mode نستعمل enable secret followed by الباسورد. بينما لنحط console password بنستعمل 3 commands. line console 0 for example, password followed by الباسورد ولوج in. إذا مثلا عندكم remote connection through telnet مع إنه منه secure بس فيكم تستعملوا the following commands. line vty04 par exemple, password followed by الباسورد ولوج ان. ما تنسوا تضيفوا البانر. الكوماند هينه بتستعملوا بانر موت دي مع هاشتاج يور مسج وبتسكروها بهاشتاج. هلا وصلنا للانترفيس. بالاول لازم تستعملوا كوماند انترفيس لتنقوا اي بار عم تشتغلوا عليه. انترفيس followed by التيب بعدين followed by the number. بعدين بتستعملوا الاي بي ادرس كوماند لتعطوها ادرس اي بي وسبنت ماسك. وإذا بدكم فيكم تستعملوا كوماند description لتزيدوا لها description. أهم شيء ما تنسوا كوماند no shutdown لتدوروا الانترفيس لوجيكما. لتعملوا verify للconfiguration تبعكم فيكم تستعملوا show command لتشوفوا running configuration ال IP routes لأدرس IP تبع الانترفيسز وديتيلز عنهم. ما تنسوا تعملوا save للconfiguration تبعكم using copy running config startup config. جايز قبل ما تنقلوا معي على البارت 7 رجعوا احضروا هالفيديو وايدوا كل الكومنتس لتقدروا تعملوا الكونفيجريشن معي بالفيديو اللي جاي. See you.